On peut pas parler. دور لي l'écran. دور لي l'écran راه مليح l'écran هذا. C'est bon. C'est bon normal. Ouais, c'est bon. Attends, je dois. Liberté, c'est tout ce qui nous reste. Si le scénario se répète, on sera acteur de la paix. Si faux, vos discours sont si faux. Ouais, si faux. Que la vie n'est pas si faite. Mais c'est fini. Le monde est beau. On l'a écrit. Entends-tu la voix? La voix c'est fini. La voix qui crie pour aimer les destins. Excuse-moi d'exister, excuse. السلام عليكم. خمسة. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. الزول. خويا كيما هضر qu'est-ce que tu penses? La liberté! La liberté! La liberté! La liberté, راك شت اليوم واش qu'est-ce qui se passe؟ حنايا كي تشوف المظاهرات في الجزائر مظاهرات سلميين، تشوف هنا مظاهرات شت العنف التكسير هذيك. Soit l'exemple, regarde. La liberté! هيا خويا بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. حنا نطلبوا من الشعب الجزائري، رانا فرحانين ورانا فخورين به، هما راهم تما وحنا رانا هنا. حنا نطلبوا من الشعب الجزائري يكمل كيما راه بداها سلمية تكمل سلمية. حنا ماذا بينا يقعد كيما راه حتى الدقيقة التالية، حتى ولا هما جاو ضربوكم قايسوكم طلقوا عليكم les lacrymogènes les bombes à gaz، قعدوا كيما راكم. العالم complet سلميين، العالم complet، العالم complet راه مخلوع فيكم، راه مخلوع هذا الشعب مين خرج، راه مخلوع هذا الشعب تاع الجزائر مين جا، راه مخلوع هذا الشعب تاع l'Algérie شكون كونه، شكون جابه، شكون صنعه. عارفين بلي كاين ربي هو اللي خلق هذا الشعب. هذا الشعب خلق باش يحارب هاد الناس. هاد الشعب كان يردم في روحه، كان يتربى في روحه. هاد الشعب ناس زرعوه، والدينا زرعونا وخلاونا، حنا طلعنا باش نحاربوا هاد الناس. اما لا ماذا بكم، راني نقول لكم باللي le monde entier، le monde entier راه مخلوع. الشعب الجزائر راه مخلوع، الشعب الجزائر. قلنا هذا العالم راه مخلوع في الشعب تاع الجزائر. هذا الشعب نخلعوه مين جا، مين تكون، مين خرج، وين كان مسوس، شا كان ياكل، شا كان يشرب. المهم كان عند ربي رحمة إلهية. هذا الشعب 40 مليون وما كانوا 40، حنا بالك 80 80 ولا 100. كان ياكل من عند ربي، يشرب من عند ربي. Est-ce que fonctionnaire في البلدية يخلص 1,800,000 18,800,000، عنده 5 دراري، est-ce que قد يعيش؟ ما تلحقاش، ما تمشيش لا في الكريه ولا في الضوء ولا في الماء. خلينا مع الصوالح، حنا نروح السلمية. راكم خرجتوا سلميا، الشعب العالم complet مقنع فيكم، كملوها سلميا. C'est pas la peine ديروا كيما هادو تاع فرنسا ولا فرنسا. شوفوا اش داروا. Non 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 non، شوفوا اش داروا. سلميين سلميين ديما سلميين. راه كسر بلادهم، حرقوا طوموبيلاتهم، هرسوا les magasins تاعهم، ضربوا بلادهم. راه كلش مع الشعب. حنا الله يوصلنا هاد الموصل. هذاك القائد الدفاع اللي راح حاسب l'Algérie جابوها له، ولدوها له والديه. ولدوها له والديه، راه حاسب بورد غادي يقسمها. طا شوية سعيد بوتفليقه، شوية ويحيى، شوية طاهم، المهم طاهم شوية مسخات خاطر كلاب. عيب عليا كاع وحرام عليا تكون سماواتهم، حرام كون نجبد اسمهم غدوه نتعذب، حرام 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 نجبد اسماتهم. المهم هذاك تاع الجيش وهو سعيد راهم يقسموا، راهم يمدوا كل واحد طوا شوية. حسب l'Algérie مملكة، l'Algérie حسبوها ورثوها على والديهم. l'Algérie ماشي وراثه، l'Algérie تاع les Algériens، l'Algérie تاع ربي، l'Algérie جمهورية مملكة، مملكة جمهورية ماشي مملكة، جمهورية ماشي مملكة. الشعب راه سلميا، راه خارج سلميا، خليه يكملها سلميا حتى توخروا نتوما، خلوه سلميين حتى توخروا نتوما، حتى تخرجوا نتوما. ما كان لا تنوي باش تخرج العسكر، خاطر العسكر complet راه ضدك، الامن complet راه ضدك. ما كان لا les militaires عندهم خوتهم راهم معانا، les gendarmes عندهم خوتهم راهم معانا، بواتهم مواتهم. c'est pas la peine دير اكبر غلطه في حياتك، تخرج الجيش ولا تحرض الامن على ولاد بلادهم وعلى خاوتهم. روح شوف شوف الفيسبوك، شوف التصاوير، شوف les vidéos، الناس تصور لك التصاوير من les casernes، من les casernes راه تصور لك التصاوير، راه تصور لك من التكانات تاعك تاع العسكر، من التكانات تاع les gendarmes، من التكانات تاع الامن الوطني. اما لا c'est pas la peine تروح لهاد المرحلة، خاطر كي تروح هاد المرحلة غادي تكون اخر مرحلة في حياتك، وغادي تموتوا كي الكلاب، وغادي يقتلوكم ويديروا لكم كردات في عناكم ويجروكم، غادي يديروا لكم، غادي كي تموتوا كي الكلاب، غادي تموتوا كي الكلاب. غادي يولي النهار اللي يجي طفل عنده 12 عام ولا 16 عام، ولدك الرب الزين، غادي يدير لك corde ويجرك في تراكتور ولا في كاميون، تموت موتة تاع كلب، تاع كلاب، غادي تموتوا موتة تاع كلاب. اما انا ماذا بكم، جبناكم جاه ربي، حنا ديتو لنا حقنا، حنا ديتو لنا حقنا. خصنا نعطوكم les preuves على السلميين. داروا الشعب الجزائري وشوفوا واش داروا هما. صور، شوفوا واش راهم مكسرين، شوفوا les preuves، كلش راه مكسر، شوفوا الهيل، شوفوا قعدوا سلميين، ما ديروش كيما هادو. ها شوفوا ديما سلميين pacifiquement. هاي درك نوريكم كيفاش الناس راها دير هنايا. شوفوا واش راهم كسروا هنا، شوفوا قعدوا سلميين. هذه دولة متحضرة، شوفوا واش راه يصرى عندنا، قعدوا ديما سلميين. À vous de juger. 1, 2, 3, viva l'Algérie. سلميين ديما سلميين. شوفوا واش راهم كسروا. طوزكم فيلميكم الناس باش تعرفوا. خاخل partout، كلش partout. راكم تشوفوا في الدخان فوق. قعدوا ديما سلميين pacifiquement pacifiquement، parce que l'Algérie كبيرة وعريضه. اما لا كيما كنا نكملوا الهضرة. Ouais, vas-y. Eh, le drapeau des voyageurs, là, regardez, on va le filmer. Donc là, je réexplique, là, justement. Donc, la roue, ça veut dire, c'est le voyage, la roue. Le bleu, c'est le ciel. Le vert, c'est la terre. Et le tout réuni, c'est la liberté, comme votre drapeau. La liberté. Vive la liberté. Ah ouais, et après, tu sais quoi? On dit les gens du voyage, hey, on vient nous parquer dans des coins à côté des bennes, à côté des ordures. Au lieu de trouver des terrains, des beaux terrains bien. Hey, c'est la première de n'importe quoi. De l'Algérie. Ouais, je vais avancer. هذا شيخ La liberté, monsieur. Pacifiquement قلنا. على هذا الشيء قلنا لكم باللي يا جماعه، شوفوا واش راه صار هنا، باش ما يبقاش هذا اللي يصرى هنايا يصرى عندكم انتوما، يصرى عندكم انتوما. تحرقوا لنا قلبنا، ما قدرناش كي نديروا، ما قدرناش كي نديروا. اما لا، c'est pas la peine يا جماعه، رانا نحاولوا فيكم، جبنا لكم جاه ربي، رانا نحاولوا فيكم، حنا نحاولوا فيكم. اديتوا الله يسمح، كليتوا بصحتكم، شبعتوا الله يسمح. معليش يا سيدي، معليش، كاش ما راهم باقي دراهم يا سيدي في الخزينه اسيدي، دوهم، معليش، روحوا روحوا. خصكم les billets تاع الطيارات، حنا غادي نديروا تيليتون في فرنسا هنايا ونبعثوا لكم les billets كاع بيكم لبولادكم. روحوا معليش، باش ما تصيروش نفسكم، ما بكم رحمه الوالدين. قيلونا قيلونا سيدي قيلونا، وخلوا هاد البلاد تعاود تبدا من جديد، تعاود من جديد، تعاود ت récupérer، تعاود من جديد. معليش يا سيدي، الله يسمح، الله يسمح لي، جبنا لكم جاه ربي، بعدونا فرقونا سيدي. بارك الله فيك. نقول لك حاجة: كتب التاريخ الجزائري إبان الاستعمار بدم شهدائنا الأبرار، والتاريخ اليوم يكتب بأبناء الجزائر الأحرار. فكانت الجبال الشامخات فاصل بين الاستعمار وبين شهدائنا الأبرار، فلتكن المسيرات فاصل بينهم وبيننا نحن أبناء الجزائر الأحرار. ولنختم هذه الصفحة من التاريخ قبل نقطة النهاية بالجزائر حرة ديمقراطية لأبنائنا وأجيالنا كي يعيشوا أحرار، وتحيا الجزائر حرة ديمقراطية. بارك الله فيك. ان شاء الله يكونوا بزاف ثاني la semaine prochaine، ورانا كل week-end رانا. On est là, on est là, on est là. Pacifique. ان شاء الله الشعب الجزائري قاعد يدير اليد في اليد ان شاء الله، وهذا النظام ان شاء الله يرحل باذن الله. ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله يخرجوا كيما يحبوا. رانا هنا، تخرجوا كيما تحبوا. خرجتونا من البلاد ديالكم، تخرجوا انتم. سلميين. ان شاء الله وسلميين ونخرجوكم كيما تحبوا. Résidence surveillée، ما هداوش ما با يحكم الطياره. ان شاء الله. راكم تسمعوا لي. Résidence surveillée يا بدوي، يا سي بدوي رشيد، résidence رشيد. الو. ما كاينش volontaire. Volontaire, les gilets jaunes. Gilets jaunes, بارك الله فيها, un soutien. Ah, vous aussi, vous voulez Un peut-être soutien, payer du camion, un non? soutien. Merci beaucoup, madame. Sincèrement. Merci beaucoup. Bonjour monsieur, ben, je soutiens aussi l'Algérie parce qu'il y en a marre. Il y en a marre que le peuple il souffre, il soit esclave, esclave de ces dirigeants complètement corrompus qui nous magouillent, qui nous mentent, qui nous volent notre argent. Il y en a marre. La France est en révolution, l'Algérie est en révolution. Et il faut qu'on soit tous unis. Il faut arrêter la division. Il y en a marre. On est tous pareils. Tous. Merci beaucoup, madame. يا خويا، اش تقول لنا؟ السلام عليكم خوتنا، واش راح نقول لكم؟ على pacifiquement على ال vote راك على. إلا نقول لهم حاجه، باللي العصابة تاعنا ما تستاهلش الشعب مثل شعب الجزائر. راكم تشوفوا هنا في الشونزيليزي واش راهو صاير، الشعب كي داير، كيما قال لك هذا. حضرين زعما. حق تاعنا، دم الشهداء ربي راه يخلص فيهم، دم الشهداء، الغاز والبترول، هذوك الحركة والعصابه اللي باعوا بلادنا ربي راه يخلص فيهم. هنا رانا باغيكم تخرجوا يوم، ما تستاهلوش الشعب مثل شعب الجزائر، الشعب واعي. تحيا الشرطة وتحيا الشعب، وهنا اللي نحكموا. Le 18 افريل ان شاء الله بربي كاين ال vote، هنا نحكموا، ماشي نتوما، وكاع dégage وكاع برا الحركه. كاينه حاجة خويا، شوف les gilets jaunes بالبترول تاع الجزائر، بالغاز فوق مليح، ما رضاوش، حنا بوالو ونرضاو. Dégage، خرجوا كاع. Dégage, dégage, dégage. Dégage, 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 dégage. Système, dégage, système, dégage, système, dégage, système, dégage, système, dégage. شوفوا. هذا المافيا، هذا اللي يحكر هكذا، يجي لهنا يضرب الناس، عطاه طريقه. ورانا كاع مع رشيد نكاز، راح يديها بربي ان شاء الله، يديها بربي ان شاء الله. حنايا من بجاية، حنايا كوح، حنايا نهضر على بجاية في القبايل، والله نحبوه كاع. الجزائر، الجزائر. الجزائر دوكا كاع يحبوه. مسيلة تحبوه. مسيلة، قسنطينة، اسطيف، عندي صحابي من سطيف، من وهران، يقولوا يحيى رشيد نكاز، ان شاء الله ربي يديها ان شاء الله. ان شاء الله، حنا نحوسوهم. دراهم، هذا شبعان، هذا شبعان. انتخابات حرة، هذا انتخابات حرة والناس تخير. يوجعوا ظهري يروح la Suisse يضرب برا. والله العظيم. طفل صغير handicapé même pas ما ياكلش، يقول لك تخليه طايح. السلام عليكم. الزلف الاول، اليوم رانا هنا ضد المافيا الجزائريه، on est là ضد ماكرون اللي راه يسوتوني في بوتفليقه، ورانا هنا malgré رشيد نكاز ما راهش هنا، درت Résidence عليه وراه في اقامه جبريه، بصح رانا هنا في بلاصتو، ونزيدوا اليوم وغدوه. ديروا كما تحبوا، ديروا كما تحبوا، حنايا رانا هنا. بارك الله فيكم والسلام. كيما راكم شفتوا، درك نحبسوا ال live. راكم شفتوا، malgré رشيد مش حاضر، الحمد لله رب العالمين. احنا جينا هنا باش ندوا بالعنف، ندوا، احنا سلميين ديمقراطيين. راكم شفتوا هنايا دولة ديمقراطية وشعبيه ومتقدمه، راكم شفتوا واش راه تكسر هنايا والاخر. وحنا الشعب الجزائري ديما سلميين، ديما نبقاو سلميين سلميين سلميين، ديمقراطيين ديمقراطيين. المجد والخلود لشهداء الابرار. بارك الله فيكم. ورانا toujours 73 avenue des Champs-Élysées، اللي يحب يجي يجي. السلام عليكم، بقاو على خير.